دايما كوني مشغولة إنك تأسسي حياتك وتأسسي حياة حلوة وقوية، وما تخلي ولا شخص ولا شي يخربك أو يبعدك من خططك لنجاحك ولمستقبلك الحلو مثلك. تعالوا فرجيكم شو وصلني من SHEIN. شوفوا لي بس الجمال. من جد كتير حلوة، حتى قماشتها ما أحلاها، باردة. وهي بنطلونة هيك بيجي من تحت، كتير wow صراحة، كتير عجبني. هيك بيجي بكشكشة، هذا الموديلات هيك بيجي بكشكش من تحت، كتير بحبه. حتى لما بيجي هيك من ايدين كمان مكشكش كمان كتير حلو. قماشتها مثل الزبدة، wow عن جد. أنا الصراحة بحب إنه آخذ بجايمي أكبر بنمرة أو بنمرتين، بحس إنه هيك مريح أكتر، ما بحب يكون ضيق وعلى جسمي وهيك، فعريض مريحة أكتر. أنا حاطة هاي الصورة بالواجهة، فبدي أغير الصورة. فهلا بدي نقي شي وحدة وبدي احطها. صراحة احترت بين هاي وبين هاي. الانترنت شوي عندي ضعيف، وبين هاي، فما بعرف اي وحدة بدي احط. بس برأيي هاي، انه اجواء البحر وهيك. شوفوا لي بس الجمال قديش حلوة طلعت. حبيت. Markalarından Stella ile tanıştın mı? Renkli dokunuşlar, lüks detaylar, Stella هلا صار وقت روائي. خلصت هيك الخراط، خلصت حمامي، فحطيت هيك الشوكولاتات والشغلات. بدي اعمل معكم ice coffee، واكيد ما انسى الاغاني كرمال هيك اتروق هيك. تعالوا معي نعمل ice coffee سوا. شوفوا اللي بقلبه قديش cute، فيه هيك اشياء صغيرة محلاهم، يعني تقريبا كل العلب فيه هيك اشكال.